السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نحلو موضوع تحضيرا للفروض والاختبارات سنة ثانية ثانوي، شعبة اداب وفلسفة وشعبة لغات أجنبية. تابعوا معايا مليح، هذا الموضوع رائع. احضروا ورقة وقلم ويلا نبدأ على بركة الله. What is peace? What is peace? Peace يعني السلام. People often say that peace is opposite of war. يعني الناس يقولوا بلي peace السلام عكس الحرب. However, there are many other ways to define peace. عندنا طرق عديدة لتعريف السلام، مش فقط عكس الحرب. السلام يعني لا حرب، لا. Some people say that peace means more than no war. كما قلت لكم السلام يعني لا حرب، ولكن لا، خطأ هذا التفكير، خطأ هذا المعتقد. السلام عنده تعريفات كثيرة. Every year many people die in wars, but more people are killed in many other ways. Each year millions of children and poor people die because they don't want to have enough food. كل سنة ملايين الأطفال، الناس الفقراء يموتوا بسبب الجوع، ما عندهمش غذاء كافي يكفيهم. These hungry people cannot afford to buy food they need. These people are not fighting in a war, but they don't have peace in their life either. طبعا هاد الناس ما همش في حرب، ولكن ما همش عايشين في سلام. ما همش عايشين في سلام لأنهم ما عندهمش غذاء يكفيهم، ما عندهمش مال به يقدروا يوفروا هذا الغذاء وهذا اللبس. للأسف رغم أنه هذه البلدان ما همش في حرب أصلا. Therefore, peace can also be the opposite of hunger. يعني السلام يقدر يكون أيضا الضد تاعو هو الجوع، ماشي فقط الحرب. السلام الحرب يقدر يكون تاعو أيضا ضده الجوع، الفقر وغيرها. Another cause of death for millions of people every year is diseases. يعني من أحد أسباب وفاة ملايين من الناس هي الأمراض. Many mortal diseases can be prevented by clean water or cured by medicine. Few people die of dysentery in developed countries. Dysentery لهنا تعني لا دياري، الإسهال. But many people in poor countries die of it and many other preventable diseases. Preventable diseases تعني الأمراض اللي نقدروا يمكن الوقاية منها، يعني أمراض تكون مش خطيرة ويقدر الإنسان يحصن نفسه مثلا بفاكسين أو بعض الأدوية فقط. ولكن للأسف هذه البلدان ما عندهمش أصلا وقاية، ما عندهمش أصلا ماء نظيف ولا شيء. So peace can also be the opposite of preventable diseases. There are many wars between countries, however people are also killed by people from their own country. يعني كي الناس يقولوا بلي السلام عكس الحرب، لازم تكون في حرب ما تكونش في سلام. لا، كاين الناس في بلادهم بعد ويموتوا في بلادهم بعد، ما عندهمش الحرب، ولكن كاين ناس يقتلوهم في بلادهم بعد. مفهوم؟ يعني يسرق قتل وغيرها. Whenever there are political or religious conflicts which often results in riots, some people get killed. Riots هادو أعمال الشغب. شتو مثلا يصرى مشكل خاصة هكا في السياسة، يخرج الشعب ويولي يكسر ويضرب لهنا تاني هدم السلام. مفهوم؟ Therefore peace can be the opposite of lacking freedom in religious beliefs. وأيضا هادو النص هذا يحكي كله على العكس تاع السلام. العكس تاع السلام ماشي فقط الحرب، قلنا كاين كثير عكس السلام، الجوع، القتل قلنا في your own country، في بلدك بعد، ماشي شرط يجيو يحاربوك، في أعمال الشغب وغيرها. وأيضا can be the opposite of lacking freedom in religious beliefs. وتعني كي الإنسان ما يكونش عنده حرية في ممارسة شعاراته الدينية، هذا أيضا عدم السلام. Choose the main idea of the text, the causes of wars, the different meanings of peace, the killer diseases. اللي هنا قلنا النص راهو يحكي لنا على تعريفات كثيرة للسلام. مفهوم؟ طبعا نقولوا the different meanings of peace. Are the following statements true or false? People are killed only in wars. خطأ.
الناس ماهيش قاعدة تقتل فقط في الحروب، راهي تقتل بسبب الجوع، بسبب المرض، بسبب في بلادها بعد تقتل وغيرها. Peace can be the opposite of hunger. True, that's true. Disease kills millions of people every year. That's true. يعني المرض راهو يقتل في ملايين من الناس كل عام. In riots people do not get killed. خطأ. False. In riots يعني في أعمال الشغب قال لك people ما يموتوش، لا يموتوا في أعمال الشغب، حالات قتل كثيرة تصرى. Answer the following questions according to the text يعني من النص. What are the different definitions of peace؟ طبعا قلنا عندنا تعريفات كثيرة راه من النص. قلنا peace can also be the opposite of hunger. Peace can also be the opposite of war. Peace is the opposite of preventable diseases. Peace is the opposite of lacking freedom in religious beliefs. طبعا عندنا تعريفات كثيرة. منين تلقاو peace can be the opposite of lacking freedom in religious، منين تلقاو peace can be the opposite of something، هذاك هو التعريف. مفهوم؟ ننتقل الآن إلى B. Can hunger be a cause of death؟ يعني يقدر الجوع يكون سبب الوفاة؟ نعم. Yes. قال لك justify. نروحوا للنص تاعنا. Every year millions of children and poor people die because they don't have enough food. These hungry people cannot afford to buy food they need. هذا هو الجواب. كي الإنسان ما يأكلش أوتوماتيكمون راح يموت. What can be prevented by clean water؟ clean water هو الماء النظيف. يعني واش نقدروا نمنعوا بالماء النظيف؟ يعني أكيد أمراض نقدروا نمنعوها إذا شربنا ماء نظيف. شوفوا معايا هنا مليح. تبعوا معايا. Many mortal diseases can be prevented by clean water or cured by medicine. Few people die of dysentery in developed countries, but many people in poor countries die of it and many other preventable diseases. So هذه هي الإجابة. نقولوا many mortal diseases can be prevented by clean water. ونقدروا نقولوا أيضا نقدروا نضيفوا for example dysentery. هذا هو المرض اللي نقدروا نجنبوه. ننتقل الآن. What or who do the underlined words refer to in the text؟ عندنا they. نشوفوا على من تولي they في الفقرة الثانية. عندنا there، عندنا it، وعندنا which. نروحوا نشوفوا they على من تولي. they لهنا نقراو الجملة كاملة. Each year millions of children and poor people die because they don't have enough food. شكون هادو اللي يموتوا بزاف بسبب ما عندهمش غذاء كافي، ما عندهمش أكل يكفيهم وبالتالي يموتوا. شكون؟ millions of children and poor people. So لهنا شكون هادو they تولي على millions of children and poor people. مفهوم؟ عندنا أيضا there. These people are not fighting in a war, but they don't have peace in their life either. شكون هادو؟ على من تولي there تولي على people. عندنا أيضا it على من تولي نروحوا دائما نشوفوا منين تبدأ الجملة تاعنا. Few people die of dysentery in developed countries, but many people in poor countries die of it and many other preventable diseases. it لهنا تولي على dysentery وكما قلنا الإسهال. مفهوم؟ عندنا أيضا which. Whenever there are political or religious conflicts which often results in riots. which لهنا تولي على political or religious conflicts، صراعات الدينية والسياسية. ديما which كيعطيك which شوفوا بعد جوست الكلمات اللي قبلها، الكلمة أو كلمات اللي قبلها. مفهوم؟ ننتقل الآن إلى find in the text words are closest in meaning to the following. يعني يكون المعنى تاعهم قريب. عندنا struggling يعني الكفاح، لقيت في النص هي fighting. عندنا banned تعني محظورة وممنوعة.
المعنى تاعها prevented. أن الآن find in the text words that are opposite in meaning to the following. دركا العكس، أن wealthy وتعني ثري، العكس تاعها هي poor. أن few many، راكم كي تعاودوا تقراو النص تلقاوهم هنا، مفهوم؟ أن complete the following table. أن words nouns، عطاونا حنا كلمات وحنا نكونوا الاسم منهم. able ability تولي ability safe safety organize organization live تولينا life و die تولينا death. عندنا able ability safe safety organize organization live life die death، مفهوم؟ spot the mistakes and correct them. Some countries couldn't settle conflicts peacefully. وين راح الخطأ اللي هنا؟ لاحظوا جيدا وتبعوا معايا وحفظوا القاعدة هذه اللي راح نقولها لكم، وهذه الملاحظة تشفاو عليها مليح. عندنا couldn't settled جاء عندنا الفيرب في الباست، وقبله عندنا modal verb. حكينا ديجا، شوفوا الفيديو تاع modal verbs باش تفهموا مليح. بعد المودل verb يبقى شتو الفيرب تاعنا في الانفينيتيف، ولكن نحيو تو ونخليو الفيرب لا فورم تاعو تاع الانفينيتيف كيما راهي، فقط نحذف تو. اذا جاء الفيرب بعد المودل فيرب نحيو تو ونخليوه كيما راه، مفهوم؟ حفظوها مليح. هذا هو الخطأ اللي لقيناه هنا. Would you mind present the project of peace? Would you mind present the project of peace? واش تلاحظوا لهنا؟ ركزوا معايا مليح. أنا أيضا would هو model verb. لهنا سؤال جاء على صيغة مثلا حنا نحبوا نطلبوا من شخص انه يعمل شيء، وهذا الطلب يكون باحترام. اذا عندنا do you mind ولا would you mind نفس المعنى، فقط would كي نستعمل would في بلاصة do تكون more polite more formal، يعني اكثر احتراما، تستعمل صيغة محترمة اكثر. لهنا إذا حبينا نطلبوا من شخص ونقول would you mind، شوفوا mind الفيرب راهو لا فورم تاع الانفينيتيف تاعو نحينا to، ولكن لهنا نقولوا would you mind presenting the project of peace. نزيدوا ing كي نطلبوا من شخص انه يعمل شيء وباحترام، ما تكونش صيغة امر هكا تعطي امر للشخص، فقط لازم تكون باحترام. نقولوا would you mind presenting the project of peace. وبإذن الله راح نديروا درس كامل نعلمكم على تاع would you mind كيف نستخدموها، مفهوم؟ ننتقل اللي بعده. Complete the following sentences with hasn't been able to, could, will be able to, can, were able to. طبعا حكينا من قبل الفرق بين could و can و able و be able to. اللي مازال ما شافش الفيديو راح نخليه في صندوق الوصف، تبعوا معايا مليح. He joined the anti-war association soon يعني في القريب العاجل. طبعا نقولوا he will be able to join the anti-war association soon. الأولى خلصناها. اللي بعدها yesterday يعني البارحة the students نقاط solve the problem easily حلوا المشكل بكل سهولة. Yesterday the students were able to solve the problem easily. واضحة. راني شرحت مليح الدرس تاع modal verbs وتاع الفرق بين can و could و able to. كما قلت لكم نخلي لكم الشرح في صندوق الوصف، تابعوا مليح. نكمل مع بعض. The UNO فراغ put an end to the Middle East crisis yet كي نشوفوا yet معناتها حاجة negative. شوفوا منين تشوفوا جملة فيها yet في الأخر أعرفوا باللي الفعل راح يكون في النيجاتيف فورم، مفهوم؟ يعني verb plus not plus. هذه قاعدة احفظوها.
The UNO hasn't been able to put an end to the Middle East crisis yet. مفهوم؟ اللي بعدها nowadays we exchange ideas and opinions in peaceful dialogues. Nowadays we can exchange ideas and opinions in peaceful dialogues. اللي بعدها I wonder if you give the meaning of the word peace. I wonder if you could give the meaning of the word peace. هنا سألنا بصيغة الاحترام. ننتقل اللي بعدها. And fill in the gaps with the following words. عندنا individuals الأفراد, try وتعني يحاول, dispute النزاعات, lead يقود إلى. People often to make peace because conflict and war always to bad consequences such as casualties, suffering and destruction. Conflicts وتعني الصراعات and war الحرب. Bad consequences هي نتائج كما نقولوا نتائج وخيمة. Casualties هي الخسائر سواء خسائر مادية أو خسائر بشرية وغيرها. Suffering المعاناة and destruction وهي الدمار. Peace is very important between countries and therefore some people do their best to stop the conflicts and settle in a peaceful way. يلا نحطوا الكلمات تاعنا ونعاودوا نشرحوا. People often try to make peace because conflict and war always lead to bad consequences. لأنه الناس دايما يحاولوا مثلا يحلوا الصراعات بطريقة سلمية لأنه هذه الصراعات والحروب دايما يقودون لنتائج وخيمة. لهنا نحطوا try وهنا always lead to bad consequences such as casualties, suffering and destruction. خلصنا منها. Peace is very important between countries and individuals. يعني السلام مهم بين البلدان والأفراد. Therefore, some people do their best to stop the conflicts and settle disputes in a peaceful way. Settle تعني حل disputes النزاعات. حل النزاعات بطريقة سلمية. نص يعني موضوع جميل جدا وشامل. الأسئلة تاعو رائعة. إذا ما جاكمش في الفرض قادر ممكن يجيكم في الاختبار. نتمنى تكونوا تابعتوا مليح. لهنا في written expression عندك سألك what does the word peace mean to you. يعني وش يعني لك السلام. ماذا تعني لك كلمة السلام. كل شخص حر في تعريفه لكلمة السلام. سهلة جدا. أعطونا 3 أسطر باه نعرفوا السلام. هذه نخليها لكم ليكم. تقدروا تلقاو تعريفات كثيرة في جوجل ولا في اليوتيوب. بالتوفيق للجميع. ما تنسوش تعطيونا لايك على الفيديو إذا استفدتوا وما تنسوش تشتركوا في القناة هكا باه يوصلكم الجديد. راح نبقى نحل مواضيع كثيرة إن شاء الله حتى تخلصوا الدراسة هذا العام إن شاء الله. نحلوا مواضيع كثيرة تحضروا للفروض والامتحانات. ما تنسوش تشاركوا أيضا القناة مع أصدقاء مع زملائكم لأنها قناة جديدة وكيشوفوا بلي مثلا ما كانش المشاهدات كثير وما كانش المشتركين يظنوا أنه القناة غير مفيدة ولكن فقط هي قناة جديدة. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.